Dinekal presents Islamic Beautiful Naz Sharif. في رمضان جاء النور، يوم عظيم مشهور، فتح مكة قد جاء، والحق فيها قد ضاع. رسول الله المغفور دخل النبي بسلام، والقلب ملؤه الإكرام. قال اذهبوا أنتم الطلقاء، في رحمة وفي سخاء. يوم الفتح يوم النور، يوم العدل والسرور. صلوا على خير الأنام، محمد خير إمام. Like, share, subscribe Dinekal for more Islamic videos. Jazakallah.